عالم الإنترنت ليس خالياً من الصعوبات الشخصية والأزمات النفسية. في هذا السياق، هناك بعض اليوتيوبرز الذين قدموا محتوى مميزاً وجذبوا آلاف المتابعين، ولكن حياتهم الشخصية تخللتها معاناة كبيرة أدت إلى اتخاذهم قرار الانتحار. القنوات التي خلفوها لا تزال متاحة على يوتيوب، مما يجعل من الممكن للمتابعين والأجيال القادمة التعرف على أعمالهم وذكراهم. ولد ستيفن كارل كاش في 14 نوفمبر 1970 في كاليفورنيا، وتخرج لاحقا من المدرسة الثانوية وسعى لتحقيق حلمه في أن يصبح موسيقيا. وبعد فترة تزوج من سيليا دي كوستا كاش وأنجب منها 7 أطفال. كان ستيف كاش معروفا بقناته على يوتيوب، حيث نشر مقاطع فيديو كوميدية تتضمن محادثات مع قططه. بدأت قناته في عام 2007 وحققت شهرة واسعة بسبب طبيعة محتواها الفريدة. لكن للأسف في يوم من الأيام ظهر ستيف وقال في إحدى فيديوهاته إنه يعاني من مشاكل صحية ونفسية، وأعلن عن صراعه مع الاكتئاب في مقاطع الفيديو الأخيرة التي نشرها. وفي 16 أبريل 2020 استجاب قسم شرطة لمكالمة في الساعة 7:33 صباحا لمنزل كاش، حيث توفي ستيف كاش متأثرا بجراحه التي أصابته بطلق ناري في صدره، وتم الحكم على طريقة الوفاة بأنها انتحار. على الرغم من التقدم التكنولوجي والتواصل الواسع الذي توفره منصات مثل يوتيوب، فإن معاناة الصحة النفسية تظل تحدياً كبيراً يؤثر على الأفراد بطرق عميقة. حالات الانتحار التي شهدها بعض اليوتيوبرز تبرز أهمية دعم الصحة النفسية والبحث عن المساعدة عند الحاجة. القنوات التي خلفوها تقدم لنا نافذة على أعمالهم وإبداعهم، وتذكيراً بأننا جميعاً بحاجة إلى العناية بصحتنا النفسية والتواصل مع الآخرين لدعمهم في أوقات الأزمات. من الضروري أن نواصل تقديم الدعم والمساعدة لأولئك الذين يعانون، وأن نعمل على تعزيز الوعي حول أهمية الصحة النفسية في عالمنا الرقمي.